مع الرجاء في اللقاء المقبل. منتخبنا الوطني على مستوى مباراة الأهلي والزمالك المقبلة. مباراة الأهلي أو منتخبنا الوطني الأولمبي كان بيلعب النهاردة مباراة ودية مع الكونغو، وفزنا بهدفين دون مقابل في إطار استعداداتنا لبطولة أفريقيا المؤهلة إلى أولمبياد باريس 24، والهدفان سجلهما أسامة فيصل في الشوط الثاني من المباراة، الهدف الثاني في الدقيقة 63 من زمن اللقاء. لكن خبر بنقول لكم عليه على مستوى المنتخب الأول. جاي لنا عروض اتحاد الكرة على مستوى المباريات الودية اللي ممكن نلعبها الفترة اللي جاية. جاي لنا مواجهات مع البرازيل ومع المغرب ومع أوزبكستان. دي عروض مختلفة، مصدر مسؤول داخل اتحاد الكرة المصري أبلغنا بيها. ده سواء في يونيو أو في سبتمبر، التوقفين. احنا في يونيو عندنا مواجهة غينيا، وفي سبتمبر عندنا المواجهة الأخيرة في تصفيات أفريقيا. فجاي لنا عرض دلوقتي من المغرب لمواجهة المغرب، ولمواجهة البرازيل، ولمواجهة أوزبكستان، وكان في عرض سابق من المكسيك. وبالتالي دلوقتي بنبص على المباريات دي، ونتمنى ان العروض تكون مناسبة، لأن اسماء كبيره. يعني مواجهه المغرب ده يبقى امر كبير قوي قوي وديا، والبرازيل طبعا بنفس الامر، وبتبقى ليها جماهيريه وليها استفادات طبعا واعتقد ان يحب الحاجات دي مستر روي فيتوريا، بيحب الالتحامات القويه اللي زي دي، وبيحب فكره اظهار القدرات. ومنتخبنا محتاج ده، محتاج انه يبقى طول الوقت عنده الاستعداد انه يلعب مع الفرق دي، وهذا الاحتكاك الكبير. المواجهه الاخيره في التصفيات غير غينيا اثيوبيا. نقطتان اخيرتان قبل الفاصل عشان نرحب بقى بالمخضرم الكابتن علاء نبيل. فرقم واحد، الاهلي وجه الشكر الى الكابتن ميدو مصلحي المدير الفني لفريق الكرة الطائرة. ده بحسب معلوماتنا استقر على ان يوجه الشكر الى الكابتن ميدو مصلحي. كان بعد خسارة بطولة الدوري امام الزمالك حصل اجتماع، وحصل توجيه اللوم، وحصل أسئلة، وبحسب البيان الرسمي لوضع النقاط فوق الحروف. واضح ان لغة البيان كانت بتقول ان الفرصة الأخيرة هي مباراة الكأس، وبخسارة الكأس علمنا ان الأهلي قرر إنهاء العلاقة التعاقدية مع الكابتن ميدو مصلحي، وهو مدير فني مخضرم على مستوى قيادة الفريق. حقق نجاحات كبيرة لسنوات سابقة، ولكن على مستوى آخر سنتين هذا الأمر لم يكن في الحسابات بالنسبة للإدارة، فقررت هذا الأمر. النقطة الأخيرة، بما أننا مركزين مع كأس الرابطة، كي نمنحها مزيدا من القوة، أتمنى أن يبقى في ان هي تكون مؤهله لاي حاجه. يعني لو احنا بنشارك في بطوله العربيه بشكل سنوي، تبقى الفائز بالبطوله كاس الرابطه يبقى مؤهل لمثلا مشاركه افريقيه، يا ريت لو ينفع، لكن ده ممكن يبقى صعب دلوقتي. فيبقى مؤهل مثلا للبطوله العربيه. ده هيزود حماس الانديه كلها. انا بشوف فيه حماس، لكن هيزود رغبه الكل في ان الكل يبقى عايز يتوج بيها، فهتزيد القدرات الفنية في هذه المواجهات. أما عن الصراعات الأوروبية المشتعلة جدا، فهنستعرضها في وجود الكابتن علاء نبيل في إطار حديثنا عن الكرة المصرية بشكل عام بعد الفاصل في الماتش. خليكم معنا.